السلام عليكم. تحية نضالية وتحية صباحية. جمعة مباركة وعشتكم مبروك أخوتي أحبابي صحابي. مرحبا معايا في هذه المنطقة السياحية نيخار اللي موجودة ما بين مالاغا مصطفى. جمعة مباركة وتحية نضالية للجميع. نحن في جولة بمدينة نيخار ما بين ألميريا ومالاغا، موجودة الموقع ديالها. تحياتي، مرحبا بهذه المتعة السياحية هنايا. فهذه منطقة معروفة سياحية الحمد لله. الله يبشرنا بالخير. هادشي اللي بغينا تحرك السياحة، باش يتحرك الاقتصاد، باش يتفتحوا القهاوي، باش يجيو السياح، يكون واحد الرواج ان شاء الله. غادي نصور لكم ان شاء الله دابا المنطقة ديال البحر هنا، صورتها في الصفحة ديالي الاخرى. فمرحبا. هذا منظر رائع.
زاد عاد يجي عنده يقول لك هذا راه ما كايناش ولا سي بور سا جيتي لي pour ça j'ai été dit qu'est-ce qu'il y a. Sorry. Pues ya estamos. Esta calle la de al lado, ¿no? Esta calle la de al lado son las que ustedes pueden هو صافي ديك الساعة تجي لعندك اللي انا شنو كاين.
جو سي با. خوتي جمعة مباركة، واشركم مبروكة، نتمناو تكونوا تمتعتوا معايا واحد شوية. تحياتي وإلى اللقاء في فيديو آخر. تحياتي.